السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير. يسعد الله اوقاتكم حبايب قلبي بكل خير ان شاء الله باذن الله. النهارده معانا قراءة قوية جدا لمواليد برج العذراء. العذراء اللي الفترة اللي جاية دي اقدر اقول ان الدنيا هتبدأ تتفتح قدامه، يمكن يلاقي نصيبه، يمكن يلاقوا حظه، يمكن الدنيا تتيسر معاه. النهارده قراءتك يا عذراء. تاريخ الفيديو بتاعك 9/2026، النهارده الخميس. هنشوف قراءة كفك يا عذراء بالتفاصيل المهمة، وان شاء الله بإذن الله كل اللي يظهر لك ما يكونش غير الخير، عشان انا عارفة ان انت يا عذراء بتحب الخير لكل الناس، فبإذن الله الخير ده يكون من نصيبك ويكون ليك. بسم الله يا ميسر الأحوال ويا مدبر الأمور. شايفين نفسكم زي ما قلت لكم، العقدة بتاعتكم بدأت تتفك، وكأن الدنيا هتبدأ تحلو قدامكم وتبدأ يعني تتيسر. يمكن انتوا الفترات اللي فاتت او السنين اللي فاتت او الايام اللي فاتت كنتوا مضغوطين، كنتوا مهمومين، لكن الفترة دي فترة يعني الانفراجات ليكم. موضوع شاغل بالكم، بتفكروا فيه كتير، 24 ساعة تفكير، 24 ساعة شاغلين بالكم بيه. هينحل، وهينحل في الوقت المناسب، بس انتوا بطلوا قلق. كل حاجة وليها حل. البعض منكم كمان الفترة دي ناوي يفتح مشروع، ناوي يشتغل على نفسه أكتر عشان يجدد حاجة مهمة، أو في حاجة انتوا عايزين تجددوها. يعني انتوا في طريق قدامكم، والطريق ده يمكن فيه عقبات كتيرة جدا الفترة دي، لكن في الآخر هيتحل، وهيتحل بشكل جميل جدا، وكمان هيكون فيه طاقة إيجابية. كمان البعض منكم يمكن الفترة دي يعني في هوس في دماغه، في وسواس كده، في حاجة يعني دماغه مشغولة 24 ساعة، دماغه عمالة تفكر، دماغه عمالة تروح وتيجي في ضغط نفسي وضغط جسدي. في حد عندكم مريض بالكم مشغول بيه، في طفل ليكم، في أب، في أخ، في حد عندكم مريض، والحد ده انتوا بالكم مشغول بيه جدا، وبتحاولوا تساعدوه بقدر المستطاع. انا عارفة ان انت من صغر سنك وانت بتعاني وشايل المسؤولية لوحدك وشايل الحمل لوحدك، ومفيش حد جنبك ولا حد ساعدك ولا حد اصلا قالك فيك ايه او احكيلي. محدش بيسألك، كل واحد بيهمه مصلحته، عايش مع ناس استغفر الله العظيم. اصلا يعني انت عايش بس كده وراضي بالامر، وبتقول هعيشة والسلام. تعبت واتأذيت من اقرب الناس ليك يا برج العذراء. اقرب الناس ليك بينقهشوا في لحمك. بس دايما انت يا برج العذراء في حاجة ناقصاك، دايما في حاجة ناقصاك. في حاجة أذياك، في حاجة تعباك جسديا. من وقت للتاني بتحس بالخنقة وبتحس بالضيقة وبتحس ان انت متضايق ومش عايز تكلم حد. بس عندك الفترة اللي جاية هيكون عندك انطلاقة حلوة، هيكون عندك انطلاقة حلوة. ابعد عن اي حد ممكن يأذيك او يدخل لحياتك اذى. انت يا برج العذراء مشكلتك حاجة واحدة بس، ان محدش عارف جواك ايه، انت تعبان ايه، شايل هم ايه، دايما حاسين ان انت بتمثل، دايما انت حاسين ان انت شخص كذاب ومنافق. مش كل الناس اللي فهماك، مش كل الناس اللي حباك، مش كل الناس اللي تعرف قيمتك يا برج العذراء، فانت لازم تخلي بالك وما تأمنش لحد الفترة دي. انت اليومين دول بتعيش مع وحدة ومع وجع ومع انهيار عصبي، محدش فاهم انت حاسس بايه. كلهم بس حاسس ان كلهم بيكونوا معاك في وقت من الاوقات، بس انت ما بتكونش محتاجهم. يعني انت وقعت وما لقيتش حد جنبك، ايوه، وقعت وما لقيتش حد جنبك. رغم ان انت كنت جنبهم، رغم ان انت كنت بتحبهم، بس ما لقيتش حد جنبك. عايزه اقولك الشده اللي انت فيها دي هتعدي، والمشاكل اللي انت فيها دي هتعدي، وهتدخل في فترة حلوة جدا، بس هتبدأ تحط النقط على الحروف، وهتبدأ تقول تعالوا لي بقى، انتوا اذيتوني وظلمتوني، وهتاخد حقك منهم تالت ومتالت. هتبدأ تخرج ناس من حياتك ملهاش اي لازمة، وهتخرج ناس اذينك وعاملين لك مشاكل. انت اليومين دول بتحاول تشجع نفسك بنفسك، وبتحاول خلاص تقول اللي راح خلاص، انا هبعد عن اي حد ممكن يأذوني. بس حاليا بدأت تسكت وبدأت تداري. انت جواك حاجات مستخبية كتير ومحدش يعلم بيها.
جواك حاجات كتير جدا محدش يعرف عنها حاجة، حتى ما بقتش تحكيها لأقرب الناس ليك، بس الحاجات دي تعباك نفسيا وجسديا، وحاسس ان انت دايما بتصدع من كتر التفكير. انت بقيت مدمن تفكير يا برج العذراء، بقيت مدمن تفكير، طول الوقت مصدع، طول الوقت الفرح بتاعك بيتحول لحزن وبيتحول لمشاكل بسبب ان انت بدأت تقف على الأرض صلبة، ما بقتش تكلم حد زي الأول، ما بقتش تسامح حد، بدأت تتخلى عن أي شخص ما بيهتمش بأمرك، أي شخص ما يقدركش، أي شخص ممكن يأذيك، أي شخص ممكن يعمل لك بس يقول لك كلمة تجرحك، بدأت تتخلى عنه وبتطلعه من حياتك على طول. كرامتك عندك وعزة نفسك فوق أي حاجة، واي حد بيحاول يجرح اي حاجة جواك بتخرب الدنيا وما بتقعدش ساكت. عايز اقولك ان انت مهما مريت بحاجات كتير جدا هيكون عندك انطلاقة حلوة وهيكون عندك فرح. بص، محسود على ابتسامتك، محسود على فرحتك، محسود على اي حاجة تدخل حياتك، والحسد ده جايلك من اقرب الناس ليك اللي هم من دمك ولحمك، وانا قلت لك الكلام ده من شوية. في حاجة صعبة مش عارف تفهمها في حياتك، في حاجة صعبة مش عارف تفهمها في حياتك ولا عارف تتعامل معاها ازاي. في ناس كتيرة جدا كذا وش، يعني في ناس كتيرة جدا عندك بوشوش، استغفر الله العظيم منها يا برج العذراء. انت رامي همومك على الله ورامي حياتك كلها مع ربنا، وبتقول يا رب انت القادر على كل شيء، طلعني وخرجني من الايام السوداء. دعيت ربنا يا برج العذراء وربنا استجاب، دعيت ربنا في يوم وربنا استجاب، بس فرحتك هتكمل، فرحتك هتكمل. عارف يا برج العذراء، رغم كل العواقب اللي في حياتك اللي موجودة، رغم كل المشاكل اللي انت فيها، بإذن الله هتعدي. عايز اقولك ان ربنا بيقولك احنا مش لوحدك، احنا معاك، بس ما تقلقش، كل حاجة هتاخد وقتها، المشاكل هتاخد وقتها، كل حاجة في الدنيا يا برج العذراء لازم تتأكد ان هي بتاخد وقتها، حتى كسرة قلبك دي برضو هتاخد وقتها وهتعدي، هتاخد وقتها وهتعدي. بس ارجع واقولك تاني، بلاش الصراحة الزيادة عن اللزوم، علشان الصراحة الزيادة عن اللزوم بتوقعك في مشاكل. عندك أشخاص خبيثة، عندك اشخاص خبيثة. الفترة اللي جاية دي هيكون عندك مليئة من المفاجآت في حياتك، وهيبقى عندك بعض المفاجآت الحلوة، وهيبقى عندك كمان بعض الهدايا. انت ليك فترة كبيرة جدا منتظر حاجات، فانا شايفة لك يا برج العذراء هنا كمية انتظار. يا هل ترى انت منتظر ايه؟ رجوع مين؟ ولا منتظر مولود جديد؟ ولا منتظر فرحة؟ الله أعلم. مهما تتقلبت الأمور في حياتك، مهما تفكيرك زاد، مهما ومهما ومهما، ركز بس على حياتك. انت بس محتاج تغيير جو، محتاج تقعد قعدة كويسة، تضحك تهزر، محتاج تخرج من اللي انت فيه، محتاج تخرج من اللي انت فيه. عندك مواهب كتيرة جدا بتمتلكها يا برج العذراء، بس مش عارف تطلعها من جواك بسبب ان انت مش لاقي الناس الكويسة. بص، الحفرة اللي كانوا بيعملوها لك، والله ربك بينصرك من أعدائك يا برج العذراء. دايما عندك انتصار على أعدائك من المقربين ليك، أيوة من المقربين ليك، المقربين ليك عايزين يأذوك بكل الطرق. انت مشكلتك بس ان انت طيب جدا، مشكلتك ان انت طيب جدا، من اكتر الابراج اللي هي طيبة، من اكتر الابراج اللي هي ما تعرفش الغدر ولا الخيانة ولا الظلم، اللي على قلبهم على لسانهم، وعشان كده دايما مطعون من اقرب الناس ليك، من اقرب الناس ليك عشان هم اكتر ناس بيعرفوا اخبارك. في عندك ناس كتيرة جدا بتراقبك من بعيد، في ناس كتيرة جدا عندك بتراقبك من بعيد وبتعرف اخبارك. انت اليومين دول وصلت لمرحلة بقيت منعدم الشعور بأي حاجة، وما بقيتش عايز تتكلم حد ولا عايز حد في حياتك، بقيت تقطع علاقتك بأقرب الناس ليك. بص، الحمامة اللي جايبالك خبرين حلوين، الحمامة اللي هتديك طاقة جديدة وهتديك تحسن في حياتك النفسية. يعني لو انت محتاج خبر تسمعه،
بالفعل الفترة الجاية هتسمع خبر حلو. الحمامة جايبة لك خبرين. انت بس مشكلتك ان انت بتستحمل زيادة عن اللزوم، وما بتستحمل حاجات كتيرة جدا ممكن تزعلك بعدين. بلاش تكتم جواك يا برج العذراء، بلاش تكتم حاجات جواك اكتر من حجمها، اعتبارا من الايام اللي جاية دي هتدخل في مفاجآت حلوة، وهتدخل في انطلاقة جديدة، واخيرا حياتك هتتحسن للحلو. انت اصلا محتاج بس تغيير اليومين دول، وبمجرد ما هتحصل على التغيير، بمجرد ما حياتك هتتحسن وحياتك هتتقلب. بس عايزة اقولك ان انت هنا عندك حسد. ايوه عندك حسد، وعشان كده فلوسك ما بتقعدش، فلوسك ما متبخرة، دايما عندك مشاكل، دايما عندك توتر، دايما حاسس بالإحباط، رغم ان انت دايما بتتعامل بحسن نية. ايوه دايما بتتعامل بحسن نية مع اقرب الناس ليك، وده اللي عامل لك المشاكل دي كلها. ايوه ده كله اللي عامل لك المشاكل. لو تحط عينك في وسط راسك وتبطل ان انت تتعامل بنية، حياتك هتتحسن. بس ازاي؟ قلبك طيب، قلبك طيب جدا يا برج العذراء. دايما حاسس بالتوهان واللخبطة، حاسس بالحيرة، حاسس ان انت لوحدك رغم ان انت في وسط عالم، حاسس ان انت لوحدك رغم ان انت في وسط عالم. ده كله بسبب ايه؟ بسبب ان العيون عليك، والغدر وراك وراك ومش سايبك في حالك. ايوه الغدر وراك وراك ومش سايبك في حالك. قطعت علاقات كتيرة جدا مع ناس اذوك وظلموك وكسروا نفسك. بص هنا، بص احساس اللخبطة والتوهان اللي انت فيه اليومين دول، احساس اللخبطة والتوهان والضغط العصبي اللي جواك، رغم الوحدة اللي انت بتعيش بيها وفقدان الامل، رغم ان هيكون عندك تغيير وعوض، وهتقف على ارض صلبة، واوعى تشمت حد فيك. انت بس في امور كتيرة جدا مش عارف تفهمها. لو حد رجع لك من الماضي ما تدهوش فرص كتير، فرصة واحدة كفاية، ما تديش حد زيادة عن حجمه. انت بس محتاج اليومين دول تفكر بعقلك اكتر يا برج العذراء. انت شخص عزيز النفس، اللي في قلبك على لسانك حسن المظهر. اليومين دول حاليا بدأت توقف علاقاتك مع كل الناس، وبدأت تقول خلاص اهدولي كده وقفولي. ما بقتش حابب تتكلم ولا حابب تحكي، كتمت وداريت، ودي احسن حاجة. عندك شخص مريض يا برج العذراء، عندك شخص مريض، او في شخص انت خايف عليه. عندك شخص الفترة دي خايف عليه جدا. انت مشكلتك اليومين دول ان انت خايف من المستقبل قوي يا برج العذراء، خايف من المستقبل قوي، خايف من بكرة، مش عايز تعيش اللي عشته في الماضي، مش عايز تعيش اللي عشته في الماضي. الفترة اللي جاية دي، الايام اللي جاية دي، هيكون عندك حالة ركود، هتركض كتير جدا. بس احب ابشرك ان الايام دي هتكون نجمة في السماء، وهيبقى عندك الطاقة الإيجابية اللي هتتكون جواك، وهتخلص كل أوراقك اللي هي في المحكمة أو في الحياة عموما، وهيبقى عندك رجوع حق. فقدان الأمل اللي انت فقدته في الآخرين ده هيرجع لك تاني، وكل اللي أذاك هيرجع لك، وكل اللي ظلمك هيرجع لك لما هتكون حاجة كويسة. الطريق اللي انت ماشي فيه ده صح. عندك خطوبة الفترة اللي جاية، أو زواج، أو إعلان مناسبة حلوة. ابعد بس عن الخنقة والضيقة والتوتر. فنجانك هنا يا برج العذراء بيقول ان انت هتعيش الحالة النفسية اللي جاية في تحسن، في تحسن، وعيونك هتبدأ تلمع تاني. هيدخل حد جديد في حياتك، او هيبقى فيه رجوع. انت هنا عليك ديون ونفسك تسدها، وفي نفس الوقت شايفاك هتمسك مبلغ حلو. المبلغ الحلو ده لا اما هتسد بيه ديون، لا اما قرض، لا اما ورث، الله اعلم. بس انت هنا عندك بالك مشغول بحاجات، فبإذن الله هتتحسن. انت بدأت ما تعاتبش اي حد يتكلم عليك،
في زعل جواك مخليك تفضل ساكت، ما بقتش تعاتب ولا بتلوم ولا بتهتم. بدأت تكبر دماغك، بدأت تقول خلاص انتوا يأذوني بس ربنا موجود، فعلا ربنا موجود. في حاجة شاغلة بالك يا برج العذراء، في حاجة شاغلة بالك ومضايقاك، مخلياك دايما بتتضايق وتتخنق كل ما تفكر فيها، كل ما تفكر فيها بتعمل لك طاقة توتر. عندك شجرة الفترة اللي جاية دي هتديك أمور حلوة، بس عندك يا برج العذراء بنتين أو ست ومعاها بنتين. الست دي في حد بينق عليهم، الست دي في حد بينق عليهم. انت دايما حاسس ان انت غريب رغم ان انت وسط اهلك واحبابك، حاسس ان انت غريب، حاسس ان انت لوحدك ومفيش حد جنبك. بتحاول تفتح قلبك من جديد، بتحاول تتفائل، بتحاول تتخلص من الاكتئاب اللي في حياتك، بتحاول تعمل حاجة جديدة في حياتك. وعندك انت هنا منتظر، برضو باين لك تاني الانتظار، منتظر شغل، منتظر وظيفة. انت قلبك طيب جدا بس دايما بتكتم وما بتعبرش عن اللي جواك بسبب خايف. حياتك اليومين دول مش مستقرة، حاسس ان انت عايش في فترة غربة، فترة متعبة، فترة متناقضة. بتمر الفترة دي ما بين قلق وتوتر وحيرة بسبب خيانة الشريك ليك. حاسس انه في بعض الكركبة اللي في حياتك بسبب برضو السحر اللي بيتجدد لك. حاول تهدي اعصابك وتبعد عن اي حاجة ممكن تأذيك. انت حرفيا اليومين دول محتاج فسحة، محتاج تغيير، محتاج اي حاجة. واليومين دول اكتر بتحاول تبعد عن كل الناس، تبعد عن اي حد عامل لك اكتئاب، اي حد اذيك وعامل لك حيرة. عيونك هتلمع الفترة اللي جاية، تدخل في انطلاقة جديدة، تدخل في فرحة جديدة، تدخل في انطلاقة جديدة، الله اعلم. بس عايزة اقولك كل اللي انت قدمت لهم الخير ما قدمولكش غير الشر، كل اللي انت قدمت لهم الخير قدموا لك الشر. كل اللي انت فكرتهم ملاك وكويسين وهيبقوا احباب هم اللي اذوك وشمتوا الاعداء فيك. بينك وما بين الاهل بتحاول تقنع نفسك بنفسك ان انت كويس معاه بس انت مش كويس معاه. بينك وما بينهم مشاكل، بينك وما بينهم مشاكل ونفوذ. بس اكتم علشان اللي على قلبك على لسانك، اللي في قلبك على لسانك. وعشان كده دايما بتاخد اكبر خوازيق في حياتك بسبب ان انت طيب زيادة عن اللزوم. بص المفاجأة اللي جايالك من شخص بعيد عنك، مفاجأة حلوة جايالك من شخص بعيد عنك او شخص انت مشتاق له، شخص انت مشتاق له. فالفترة اللي جاية يكون عندك مواجهة حلوة. دايما بتكون مختلف عن الاخرين انت يا برج العذراء، دايما مختلف عن الآخرين، بس بتعاني من بعض الألم في الركبة والصداع المستمر، بتعاني من ضيق في التنفس وقلق أحيانا. وعشان كده بتصحى من النوم مخنوق متضايق حزين، ما بيبقاش ليك نفس لأي حاجة. عندك القولون ملتهب ودايما منفعل من كتر العصبية اللي انت بقيت فيها. أيوة، من كتر العصبية اللي انت بقيت فيها. انت بتكره الاستغلال وما بتحبش حد يستغلك، اللي يجي يطلب عينيك بتديهم له، بس ان انت تستغلني وتضحك عليا لا، انا ممكن ادمرك وانت قاعد مكانك. ما بتحبش الاوامر، وعشان كده كل ما تدخل في علاقة بتطلع منها بسبب ان بتلاقيهم بيأمروك، بسبب بتلاقيهم عايزين يكسروا نفسك وعايزين بس هما اللي يسيطروا ويعملوا كل حاجة. عندك 3 شخصيات في حياتك، ال3 شخصيات دول استغفر الله العظيم منهم ال3 أوسخ من بعض. أحلى حاجة فيك يا برج العذراء إن أنت عندك لغة العيون، عندك لغة العيون. بتفهم الأشخاص من مجرد ما يتكلموا، مجرد أي حد بيتكلم في حياتك بتفهمه على طول، وبتسيبه يكمل وبتسيبه يعمل كل اللي هو عايزه. بس بتكون أنت عارفه، بتكون في الآخر عارف هو آخره إيه. لما بتعمل حاجة غلط يا برج العذراء ضميرك بيأنبك، عندك تأنيب الضمير، ده حاجة صعبة جدا جدا.
بس على قد الهدوء اللي انت فيه، على قد الركود اللي في حياتك من الاشخاص اللي هم السبب، اللي ملخبطين حياتك وأذينك. انت بتحتاج للحب، بتحتاج للحنان، بتحتاج للتعاطفة، بتحتاج للأمور الحلوة، بس دايما بتلاقي مشاكل. دايما بتلاقي مشاكل. بسم الله. الحاجة اللي بتحلم بيها بتتحقق على طول، أحلامك كلها بتتحقق، أحلامك كلها بتتحقق. انت أحلى حاجة فيك يا برج العذراء ان انت عندك الحاسة السادسة. الحاجة اللي بتحسها بتحصل من غير أي تقلبات ولا من غير أي حاجة. ما بتحبش التزييف ولا الخيانات ولا الغدر، بتحب الأمور كلها تمشي ببساطة. وعلشان كده هيكون عندك تحقيق هدف الفترة اللي جاية، وهيكون عندك نقلة جديدة في أرض بيتك. حاول تهدي اللعب بينك وما بين الأهل، بينك وما بين الأصحاب، بينك وما بين المقربين لقلبك. عندك حد بيحاول دايما يرمي شبكته عليك، او حد بيحاول دايما ان هو يرمي اي حاجة في حياته عليك، صح؟ في حد عندك بتلاقيه لما هو يغلط يقول لا ده هو اللي غلط، انا ما غلطتش. حد دايما بيتحامى فيك، حد دايما بتلاقيه حبك وحابب لك الخير، الحد ده مقرب لقلبك. وبكده حبايب قلبي نكون خلصنا قراءتنا النهارده. يا رب قراءتنا تكون عجبتكم ونالت مرادكم. انتظروا مني كل ما هو جديد من اجل عيونكم. تحياتي ليكم يا حبايب قلبي.